كسر ظهر الامتحانات غير تخلص. نوتلا كتلنا الجوع، قوم وسوي لنا عشاء. اطلع برا، جاي ادرس. 1 + 1. نوتلا ملابسي كلها وسخة وبالليل عندي طلعه، غسلي هنا ليه. همجه يريد اغسل ملابسه وانا بداية امتحانات ما غاسله ملابسي. اطلع برا، حتى الدراسة طيرتها. نوتلا راح يجونا خطار، قوم نظف الديوانيه. انقلع منا انا انت والخطار، ترى باكر عندي اخر امتحان. ولك اللي يشوفك راح تاخذين دكتوراه، امري لله طالع. يوم استلام النتائج. وجهك ما يبشر بخير صاحب كلهن، والله العظيم وجهك مو مال دراسة، وهسه لو يجيني كلب يدق الباب الا انطيك له.